والله هذه فضيحة تستحق محاكمة. لكن المدهش في حلقة النهاردة إني أكتشف إن هذا دجال. خليني أعرفك على شخصية ذو القرنين أو الإسكندر الأكبر. كيف عرفت إن ذو القرنين هو الإسكندر الأكبر؟ ركزوا بقى في اللي جاي عشان هذه أول خيوط الفضيحة. كتاب ألكسندر رومانس أحد أشهر كتب الأدب العتيق في العالم القديم. الكتاب اختفى تماما، لكن أحب أقول لحضرتك إن الفضيحة أكبر من ذلك بكثير. مجرمين، والله مجرمين اجتمعوا حتى يضيعوا آخرة الناس. طيب أنا أتحداك تحدي ب$1000. حلقة النهاردة فضيحة بكل المقاييس. السلام عليكم. مفيش حلقة عملتها في الرد على هذا الملحد إلا واكتشف إنه مش عارف حتى معنى الشبهة اللي بيعرضها، والحلقات دي في وصف الفيديو وفي أول تعليق للي عاوز يسمعها. مش عارف حتى معنى الشبهة اللي بيعرضها، وده كان شيء متوقع. واحد عايش بره مصر، ملحد من خلفية مسيحية، ما يعرفش أي حاجة عن الإسلام، بيرتزق من الهجوم على الإسلام، فبيقدم أي عك وخلاص. لكن المدهش في حلقة النهاردة إني أكتشف إن هذا دجال. حلقة النهاردة فضيحة بكل المقاييس. يلا نسمع ماذا يقول. خليني أعرفك على شخصية ذو القرنين أو الإسكندر الأكبر. كيف عرفت إن ذو القرنين هو الإسكندر الأكبر؟ ذو القرنين أو الإسكندر الأكبر. ذو القرنين هذا ملك صالح، بينما الإسكندر الأكبر وثني. مش مهم، هنتكلم إن شاء الله عن هذه النقطة في آخر الحلقة. كمل. أيضا الإسكندر الأكبر من أكثر الشخصيات التي ألفت حولها الأساطير والخرافات، وأي واحد دارس للأدب القديم عارف الكلام اللي أنا بقوله. كتاب ألكسندر رومانس أحد أشهر كتب الأدب العتيق في العالم القديم، والمنسوب زعما للمؤرخ اليوناني كاليسيثنز، واللي من كثرة شهرته وانتشاره له مخطوطات أثرية بالعديد من اللغات القديمة، دليل على وسع انتشاره. شفتوا كلمة وسع انتشاره؟ ركزوا بقى في اللي جاي عشان هذه أول خيوط الفضيحة، وركزوا في الصورة اللي هيعرضها. الكتاب يعود أصله للقرن الثاني الميلادي من أصل يوناني، ويحكي قصة الإسكندر الأكبر في سياق تاريخي ممزوج بالأساطير حول عظمة ذو القرنين. كتاب ألكسندر رومانس يعود للقرن الثاني الميلادي، وراح جايب لك صورة عشان يديك إيحاء إن الكتاب موجود وبينقل منه. الكتاب اختفى تماما، وكل الروايات التالية لألكسندر رومانس ظهرت بعد ذلك بقرون طويلة، وكل رواية اتكتبت بحسب الثقافة اللي موجودة فيها. والصورة اللي عرضها هذا الملحد واداك إحساس إنها من القرن الثاني الميلادي، الصورة دي تعود للقرن ال16 بعد الميلاد. القرن ال16 يعني بعد أن ظهر الإسلام ب1000 سنة. لكن هذا الكلام أيضا مش مهم، مش هنركز، اعتدنا على تدليس الملاحدة. ندخل بقى على الفضيحة. الظريف بقى ان في النسخ السريانية من كتاب اساطير ذو القرنين بيحكي لنا عن رحلة الاسكندر الاكبر الى مطلع الشمس، مكان شروق الشمس، ووجد عندها شعب او قوم من الناس مساكين بتطلع عليهم الشمس كل يوم من غير اي حائل يسترهم ويضلل عليهم. وذكر الكتاب ايضا من ضمن ما ذكر من اساطير قصة الاسكندر مع قوم جوج وماجوج، وبناء لحائط عليهم من النحاس كيما يحبسهم او يعزلهم به كسد منيع. في النسخ السريانية من كتاب أساطير ذي القرنين، في النسخ السريانية من كتاب أساطير ذو القرنين، في النسخ دي حاجات شبيهة باللي في سورة الكهف. ذهاب الإسكندر إلى يأجوج ومأجوج وبناء لسد من النحاس يحبسهم. ده كلام الملحد. أي شاب يستمع لهذا الكلام ولا يعرف الفضيحة التي وقع فيها هذا الملحد والتي سنذكرها الآن قد يستغرب. لكن صحيح، ألم تلاحظوا أنه لم يذكر إطلاقا تاريخ هذه النسخ، تاريخ النسخ السريانية، ودخل كلامه عن رواية ألكسندر رومانس اليونانية في النسخة السريانية من غير ما تاخد بالك. لماذا يا ترى؟ لأن هذه النسخ السريانية عن الإسكندر الأكبر كتبت بعد ظهور الإسلام، كتبت تحت ظلال الأمة الإسلامية. شفتوا المهزلة؟ شفتوا الفضيحة؟ يأتي ملحد لنسخ سريانية كتبت بعد الإسلام ثم يفتري على رب العالمين ويقول أن هذه النسخ القرآن نقل منها. والله إجرام بحق الشاب الصغير الذي يستمع لهذا الدجال، ويظن الشاب الصغير أن لدى هذا الملحد بعض المصداقية.
هذه النسخ السريانية عن الإسكندر الأكبر ترجمت من السريانية إلى الإنجليزية من حوالي 150 سنة، والمترجم كان المؤرخ العالمي الشهير إرنست واليس بادج. إرنست واليس بادج ترجم النص السرياني للإنجليزية وألف مجموعة كتب في ألكسندر رومانس، فهو واحد من أكبر المختصين في هذا الموضوع. إرنست واليس بادج يقول النسخ السريانية عن الإسكندر الأكبر ألكسندر رومانس جاءت من وحي الثقافة العربية وكتبت في حاضرة الإسلام، ولذلك هذه النسخ السريانية مكتوبة بوحي الثقافة العربية وليس نقلا عن اليونانية. فأسماء الأعلام في الرواية السريانية، أسماء الأعلام اليونانية مكتوبة كما تنطق في العربية وليس في اليونانية. فالاسم اليوناني نكتانيبوس ينطق في العربية نقطيبوس، فأتى كاتب النسخة السريانية ونقل هذا اللفظ من العربية نقطيبوس بياء بدل من النون، وهذا يجري على كل أسماء الأعلام اليونانية الواردة في النسخة السريانية. فهذه النسخة السريانية كتبت بوحي الثقافة العربية، كتبت تحت مظلة الخلافة الإسلامية، وطبعا أمثلة كثيرة في هذا الموضوع ذكرها إرنست واليس بادج في كتابه، راجعوا الكتاب في وصف الفيديو. فهذه النسخة السريانية مأخوذة من نصوص عربية بعد الإسلام، ده كلام إرنست واليس بادج. طبعا هذه النسخة السريانية مليانة خرافات كتبها شخص سرياني مسيحي عاش في بلاد الإسلام، عاش في ظل الخلافة العباسية في القرن العاشر بعد الميلاد تقريبا، وده كلام إرنست واليس بادج. كاتب هذه النسخ السريانية خلط بين الإسكندر الأكبر وسيرته الحقيقية وبين الثقافة الإسلامية عن ذي القرنين وبين المسيحية وبين بعض الخرافات الأسطورية. الإسكندر الذي أتى قبل المسيح عليه السلام ب300 سنة تقريبا يأتي في هذه الرواية كشخص يبشر بالمسيحية. المهم في المجمل هذه روايات كتبت في بيئة عربية وبوحي الثقافة العربية وتحت ظلال الخلافة الإسلامية، ثم يأتي فرطوس معاصر يفتري كذبا على دين ربنا وعلى القرآن ويتهم نبينا صلى الله عليه وسلم ويقول أن هذه النسخ الخرافية الهرائية القرآن نقل منها، حسبنا الله ونعم الوكيل. تخيل لو بعث كاتب هذه الرواية اليوم ورأى الملاحدة العرب وهم يقولون أن روايته التي كتبها في ظل الخلافة الإسلامية القرآن نقل منها، صدقوني قد ينتحر حتى يرتاح من هذه الوقاحة المتناهية. نحن بالفعل أمام مأساة، يفترى على دين الله بالكذب من أجل الحصول على بعض الأموال، الله المستعان. نستمع الآن للفضيحة الثانية لهذا الدجال، زي ما في الآية 90 واللي بتقول حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا، واللي مصدرها كتاب الأساطير اللي حكى وصول الإسكندر الأكبر لمكان طلوع الشمس، ولقى قوم ما بيسترهمش شيء ولا بيضلل عليهم أي شيء على الإطلاق. يا ترى ما سر التقارب بين بعض الآيات في سورة الكهف وبين هذه الملحمة السريانية؟ هتقول طبيعي، ذاك السرياني الذي عاش في ظل الخلافة الإسلامية وتأثر بالثقافة العربية من الطبيعي أنه ينقل بعض الأشياء من القرآن لهذه الملحمة، ده طبيعي متوقع. لكن أحب أقول لحضرتك أن الفضيحة أكبر من ذلك بكثير. في مستشرق اسمه منجانا الفرطوس الكبير، دي صورته. هذا المستشرق أتى لترجمات إرنست واليس بادج، الترجمات الإنجليزية للنص السرياني، وأدخل عليها ترجمة لبعض الآيات من القرآن الكريم، ترجمة باللغة الإنجليزية لبعض الآيات من سورة الكهف، أضاف هذه الآيات لترجمة إرنست واليس بادج، وطبعا مراجع كل هذا الكلام في وصف الفيديو. منجانا ده هو أساس الشبهة، هو مصدر شبهة تأثر الإسلام بالثقافة السريانية، هو اللي اخترع هذه الشبهة. وعن منجانا هذا المدلس المزور نقل هؤلاء الفراطسة الصغار كل هذا الدجل والمكر والحيل والغش والتدليس حتى يخرجوا بشبهة واحدة من كتاب ربنا. ما أعظمك أيها القرآن. طبعا هم تخيلوا إن مفيش حد عربي سيرجع لهذه المخطوطات وسيعود إلى ترجمة إرنست واليس بادج وسيعقد المقارنات. اعتمد هؤلاء الملاحدة على أن من سيستمع لهم مجموعة من الأبقار
لن تبحث خلفهم. والله هذه فضيحة تستحق محاكمة، من أولى بالمحاكمة ممن يفتري على رب العالمين. هيا ننتقل للفضيحة الثالثة. ذكر الكتاب أيضا من ضمن ما ذكر من أساطير قصة الإسكندر مع قوم جوج وماجوج، وبناء لحائط عليهم من النحاس كيما يحبسهم أو يعزلهم به كسد منيع. طيب أنا أتحداك تحدي ب$1000 لو أحضرت من الملحمة السريانية أو الترجمة الإنجليزية أو أي ملحمة أخرى للإسكندر، أو في سيرة الإسكندر التاريخية الأصلية، أو في أي رواية سريانية أن الإسكندر بنى سدا. تحدي، لم يرد هذا عن الإسكندر أبدا، لا في الرواية السريانية ولا في غير السريانية ولا في الترجمة الإنجليزية. كمية نصب ودجل لم أرى لها مثيل. كل هذا النصب والدجل من أجل ماذا؟ هيموتوا ويشككوا المسلم في دينه، هيموتوا ويضيعوا على الناس آخرتهم بأي ثمن، بأي كذب. مجرمين، والله مجرمين اجتمعوا حتى يضيعوا آخرة الناس. لم يرد في أي رواية سريانية ولا غير سريانية أن الإسكندر بنى سدا. كل اللي حصل أن الإسكندر في الرواية السريانية التقى بقبائل الهون The Huns وعمل بوابة جيت وليس سدا. وهذه القبائل The Huns ظهروا بعد الإسكندر ب800 سنة، ب8 قرون كاملة. طبعا هي رواية خرافية فبتألف أي كلام، لكن مش دي المشكلة. المشكلة في هؤلاء المدلسين، والله مدلسين. يا ملحدين يا مدلسين، يا ملحدين يا مدلسين. الكلمة الوحيدة اللي قلتها صح من أول الفيديو. كيف استطاع ملحد أن يقنع متابعيه أن النبي صلى الله عليه وسلم وهو يرعى الغنم في مكة كان يستمع للصلوات السريانية التي تقرأ في الكنائس الآشورية؟ كيف تأتيه الجرأة لينقل عن المدلس من غانا الذي أدخل آيات قرآنية باللغة الإنجليزية إلى هذه الملحمة؟ إيه كمية البجاحة دي؟ طبعا بعض الناس يقول لك تافه ملوش وزن، لكن في ناس بتصدق هذا الهراء. في شباب قد يتأثر بهؤلاء فبالفعل هو تافه، لكن في شباب أي شبهة ممكن تعلق معهم، لا يعرفون البحث خلف هؤلاء المدلسين. في أمريكا اللي بيحرق علم المثليين 15 سنة سجن. نقد المثلية جريمة عندهم، جريمة لا تغتفر. إنما الافتراء على رب العالمين والافتراء على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم فهذه عندهم حرية تعبير. ما لكم كيف تحكمون؟ والله لا توجد جريمة في هذا الكون أكبر ولا أعظم من الافتراء على الله ورسله. دعونا الآن نجيب عن سؤال: لماذا وصف الإسكندر في هذه الملحمة السريانية بأنه ذو القرون؟ هذا الوصف كما يقول إرنست والزبادج الذي ترجم هذه الملحمة، يقول هذا الوصف أتى نتيجة لتأثير القرآن في هذه الملحمة السريانية، فهذا تأثير الثقافة الإسلامية في هذه الملحمة. فكاتب هذه الملحمة ربط بين الإسكندر الأكبر وبين شخصية ذو القرنين في القرآن الكريم، لكن الواقع يقول أن سمات الشخصيتين تختلف تماما، وهذا موضوع آخر إن شاء الله نتناوله ربما في حلقة أخرى. المهم عندنا كتاب مهم جدا في هذا الموضوع أنصحكم به بشدة. هذا الكتاب يكشف دجل المستشرقين في الملاحم السريانية، وطبعا تناول قصة الإسكندر الأكبر. هذا الكتاب اسمه تفسير القرآن بالسريانية، دسائس وأكاذيب. رابط هذا الكتاب في أول رابط وفي أول تعليق. اقرأوا هذا الكتاب، والسلام عليكم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.